أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الله أكبر. الله أكبر. لا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على حي على الفلاح. الحمد لله جعل الأيام دولا بعدله، وجعل العاقبة للمتقين بفضله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. قال وقوله الحق: ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلى الله عليه
وعلى آله الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن سار على نهجهم واتبع سنتهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وبعد أيها المسلمون، يا أبناء ديار الإسراء والمعراج، أيها المرابطون في المسجد الأقصى المبارك في بيت المقدس وأكناف بيت المقدس، كرماء عند الله تعالى، أحياء عند ربهم يرزقون، إنهم الشهداء. وإن أقدس وأطهر موقع نترحم فيه على أرواحهم الطاهرة التي ارتقت إلى العلا والمعالي، تجأر بالدعاء على ظلم الظالمين واعتداء المعتدين وتخاذل المنافقين والمتخاذلين، إنهم الشهداء الذين رووا بدمائهم الزكية فرى هذه الأرض الطاهرة المباركة من أرجائها إلى أرجائها، ولا نجد مكانا أقدس وأشرف من منبر المسجد الأقصى المبارك لنقول جميعا: رحم الله شهداءنا الأبرار وأسكنهم فسيح جنانه مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. ومن علياء هذا المنبر الشريف نحيي كل أبناء هذا الشعب الصابر المرابط، هذا الشعب الذي بشر به رسولنا الأكرم صلى الله عليه وسلم: لا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين لعدوهم قاهرين، لا يضر من خالفهم أو خذلهم حتى يأتيهم أمر الله وهم كذلك. كما ندعو الله تعالى الفرج العاجل لكل الأسرى والمعتقلين، وندعوه جل شأنه وهو على كل شيء قدير أن يمن على جرحانا بالشفاء العاجل وبالصحة والعافية، إنه على ما يشاء قدير. كما نحيي من علياء هذا المنبر الشريف كل أبناء هذا الشعب الصابر المرابط بكل قواه الفاعلة وفصائله العاملة، داعين الله تعالى أن يكتب لنا دائما ولهم كل الخير والبركات في أرض الإسراء والمعراج، في القدس الشريف التي قدسها الله
الله وباركها وجعل الرباط فيها من أكثر الأعمال الخيرة أجرا وثوابا. فكل ميت يختم على عمله إلا المرابط، فإن الله ينمي له أعماله إلى يوم القيامة. فهنيئا لكم أبناء ديار الإسراء والمعراج بهذا الفضل العظيم والشرف الكبير الذي يغبطكم فيه كل مؤمن ومسلم، ويغيظ كل منافق آثم وكل متخاذل متآمر معرض عن ذكر الله وطاعته. هنيئا لكم أهل ديار الإسراء والمعراج، ورسولكم الأكرم صلى الله عليه وسلم يبشر معاذ بن جبل: يا معاذ، إن الله عز وجل سيفتح عليكم الشام من بعدي، من العريش إلى الفرات، من العريش إلى الفرات، تلك الأرض المباركة، رجالهم ونساؤهم وإماؤهم مرابطون إلى يوم القيامة. فمن اختار ساحلا من سواحل الشام أو بيت المقدس فهو في جهاد إلى يوم القيامة. وهكذا أنتم أيها المرابطون، أيها الصابرون في كل أرض فلسطين الحبيبة، فلسطين التاريخية، فلسطين القدس والقداسة، فلسطين العزة والكرامة، فلسطين والقلب منها القدس. نعم، القدس التي بارك الله فيها وبارك حولها وجعل مسجدها الأقصى محو أفئدة المؤمنين ومحط أنظار المسلمين والهمة العالية لكل كريم ينصر الله ورسوله وينصر الحق المبين ويقف مع القدس ومقدساتها. أيها المسلمون، أيها المرابطون في بيت المقدس وأكناف بيت المقدس، أيها المعمرون للمسجد الأقصى في شهر رمضان المبارك وبعد شهر رمضان المبارك، يا من تشدون رحالكم صباح مساء وفي جميع الأيام وفي أيام الجمع المباركة، تشدون رحالكم غير آبهين لما تتعرضون له من المشقات ومن الحواجز التي تحاول منعكم من الوصول إلى القدس والمسجد الأقصى المبارك. أيها المؤمنون، يا أبناء ديار الإسراء والمعراج، وحينما نقول القدس فإن القدس وقعها في عقيدة المسلمين
وللقدس مكانتها في عقيدة المؤمنين، وللقدس مكانتها في عقيدة المخلصين، وللقدس مكانتها في عقيدة من رزقه الله اليقين والمروءة، وللقدس مكانتها في نفوس العظماء على مدار التاريخ، للقدس مكانتها في قلب عمر الفاروق ومن كان على شاكلته من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وللقدس مكانتها في قلب من كان مثل صلاح الدين أو يعمل على منهاجه، وللقدس موقعها في قلب أحبابها ومحبيها والمرابطين فيها والذائبين عنها بأرواحهم وأموالهم وأنفسهم، خرجوا لله عن كل شيء فأعطاهم الله كل شيء، وإذا كان الله معنا فمن علينا، ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. أيها المسلمون، يا أبناء أرض الإسراء والمعراج، القدس وبوصلتها الصادقة وبوصلتها التي لا تحيد عن الحق هي العنوان وهي الدليل وهي البرهان على قوة المسلمين أو ضعفهم. اقرأوا التاريخ، قفوا على كل المواقف المشرفة، مواقف العطاء والفداء، تجدوا أن عزة القدس مع عزة المسلمين، وتجدوا أن ضياع القدس أو هوان القدس في ضياع وتفرق المسلمين وهوانهم، فهي بوصلة صادقة، بوصلة ربانية، بوصلة تفرز سر الحق والإيمان وتميزه عن سر النفاق والتردد والطغيان. إنها البوصلة الأمينة الصادقة التي من عمل بموجبها وباتجاهها فهو المؤمن الصادق والمسلم الذي قال حسبي الله ونعم الوكيل. بوصلة الرجال الذين منهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. بوصلة الصادقين دائما. وفي هذا المقام وفي موقف التميز والتمايز لابد من تقرير حقيقة واقعة ومشاهدة. فمن كانت بوصلته باتجاه القدس ومع القدس ومقدساتها وصيانة أرضها وحماية شعبها فهي البوصلة الصادقة، بوصلة العز، بوصلة الإيمان، بوصلة الخير في قلب كل من اصطفاه الله
بالخير وفعله. وأي بوصلة أيها المسلمون، وأي بوصلة تنحرف عن القدس أو تتجه إلى غير القدس كنا نقول عنها في زمن سابق لعل الذين انحرفوا بها وجعلوها مشبوهة أن يعودوا إلى الحق والصواب، فقلنا نوصفها ونوصفها بأنها بوصلة مشبوهة. واليوم ومن علياء منبر الأقصى الشريف نقول بأعلى الصوت إن كل بوصلة لا تتجه إلى القدس ولا تتوجه للقدس فهي بوصلة خائنة، بوصلة تحارب الأعداء، بوصلة تتولى الأعداء. والله يقول ومن يتولهم منكم فإنه منهم. أيها المسلمون، يا أبناء ديار الإسراء والمعراج، يقول رسولنا الأكرم صلى الله عليه وسلم: وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. كل التقوى ها هنا، ويشير إلى صدره الشريفة: بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام، دمه وماله وعرضه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. فيا فوز المستغفرين، استغفروا الله وادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على سيدنا محمد لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد أيها المسلمون، من القدس، من قلبها المبارك، المسجد الأقصى المبارك، ومن علياء هذا المنبر الشريف نقول لكل أبناء شعبنا الفلسطيني: آن الأوان، ولا عذر لكم بأي خلاف أو اختلاف. آن الأوان لتوحدوا صفكم وتجمعوا شأسكم وتلموا كل إخوانكم في صف واحد. آن الأوان أن يكون الحوار الشامل لكل مكونات أبناء هذا الشعب الصابر، ولا يقبل هذا الشعب منكم إلا أن تكونوا كذلك. نعم، آن الأوان لتلتقطوا هذه الفرصة وأن تلتقطوا هذا الموقف
الشريف المشرف لتجتمعوا على قلب رجل واحد في صف واحد يمثل كل الفلسطينيين، نعم يمثل كل المضحين، كل الصادقين، كل العاملين وقد عملوا من أجل القدس ومن أجل مقدساتها، وعلى رأسها المسجد الأقصى المبارك. آن الأوان لحوار صادق يبتغي وجه الله تعالى ويحافظ على القدس ومقدساتها وعلى تضحيات هذا الشعب الصابر المرابط، ليكون لهذا الشعب وليكون لكل تضحياته مكان تحت الشمس، شمس الحرية، شمس الكرامة، شمس العزة التي قضى من أجلها الشهداء وقضى من أجلها الأبرار، ولا زال المخلصون والصادقون من أبناء هذا الشعب ينتظرون أمر الله، وما هو من المؤمنين ببعيد. وأما أنتم أيها العرب يا من تجتمعون للتغطية على عجزكم في مؤسساتكم التي هي أعجز من أنظمتكم، آن الأوان لتنفضوا غبار الظلم والهزيمة، لتنفضوا غبار العار عن جبينكم وعن جبين دولكم وشعوبكم. وأما أنتم أيها المسلمون يا أبناء جمعية منظمة التعاون الإسلامي، كان اسمها منظمة المؤتمر الإسلامي، فأخليتم الاسم وجعلتموها جمعية التعاون الإسلامي. آن الأوان لأن تراجعوا أعمالكم مع ربكم، آن الأوان لتحاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، آن الأوان لكي تقفوا في الدنيا بين العظماء، وإلا وقفتم وكنتم في مزابل التاريخ. آن الأوان للأمة الإسلامية أن تنهض من كبوتها وأن تعيد حساباتها، فعندها الكثير إذا عملت بموجبه واستغلت موقعها وعدتها وعددها كان لها مكان من العزة والكرامة في هذه الدنيا الكبيرة. أيها المسلمون يا أبناء ديار الإسراء والمعراج، نقول دائما ولا زلنا نقول إن القدس هي مفتاح الخير وهي مفتاح الحرب والسلام، فإذا كان المسلمون حيثما كانوا يريدون سلاما لهم ولقدسهم ولمقدساتهم فليسلكوا طريق الحق الذي يوصل إلى السلام الصادق، السلام العادل، السلام الذي لا يتجاوز حقوق الفلسطينيين، السلام وليس الاستسلام المذل. أيها المسلمون يا أبناء ديار الإسراء والمعراج، بارك الله فيكم وبارك في جهودكم الطيبة الخيرة، وجعلكم إن شاء الله وأنتم كذلك بشارة رسولنا الأكرم صلى الله
عليه وسلم: لعل الله يرزقك ذرية يغدون إلى ذلك المسجد ويروحون. شدوا الرحال دائما إلى المسجد الأقصى المبارك وعمروه كما عمرتموه في رمضان وبعد رمضان وفي هذا اليوم وفي كل يوم، فأنتم بحول الله وقوته الفئة التي وعدها الله بالنصر ووعدها الله بالعزة ووعدها الله بالرباط في هذه الديار إلى أن يأتي أمر الله. اللهم ردنا إليك ردا جميلا، وهيئ لنا وللمسلمين فرجا عاجلا قريبا، وقائدا مؤمنا رحيما يوحد صفنا ويجمع شملنا وينتصر لنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا ووفقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، واختم أعمالنا بالصالحات. وأنت يا مقيم الصلاة أقم الصلاة. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. استقيموا للصلاة يرحمنا ويرحمكم الله. الله أكبر، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا إن الله يدافع عن الذين آمنوا، إن الله لا يحب كل خوان كفور. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا، وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله، ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا، ولينصرن الله من ينصره، إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة
سمع الله لمن حمده. لك الحمد. الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. لك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الصلاة على من أحضر من أموات المسلمين وهو رجل. الصلاة يرحمكم الله. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا